أبزي القية ما نسبت حاليا يردني تنقدحن لهواهم طرحيا خزقر كبلان الخل حكاية هاي ما نيكوي بسرو هكذا أبا إنسان ينسخن لي زخن يفترى لخن خالي إجزاهر دو لسه أنا خوينو لا أخذت سفاجير على أخلات صبيت حدث سؤال لنا لا ولا تنبرس بأخذ حزن تلاس إجزاهر يحزن لهم ده تحسوم منا بزي يحزن يدك إجزاهر يحزن أيه لا أخا أمينة خالي ساير لا مس خاله ويفرق ليتي ويشد ساعات بخلتنا قرت جنب حدا اللي على الخا قدات زي كي هناك خال أي وأنت مو جزاني أو بوم زي رأي الدكسني وقلعون أنا مكرا هاي موينا نولو سال سايون تنبرت بعلونا بلا يقبوا الله باكنا قلعو صمم لحدور الله على ودق حياته كوني ويوم سوات يا بزحق زي لنا قرا ياخم دمي منا أفت جزا بلت والخال شمت أخري اللج أو يلا قذع يلا أبدا مستت غير خما واي زي أم حياة واي كل هبوك ويملوا له سماتهم هم هبو ست هبو قدح وليو لا الخال واي في أحسن لهم منه الإجزاهير بزعبا قلنا ون لمنه ناينا قلنا بعنا نفلط ولا لنا صقم مس إجزاهير زي ترهبنا مس محاضرتنا مس حضرنا سلام زي لنا لزال العالم درجوا على لنا مشيت لنا أتي بيزهم تنحواتهم يتجنقون من منان زي عليه حد قات مرتي أقول له صعد س كدق فن يبزوله سك حزني يولي حدار مدق قاف ديه هني تنقرني دخلهم جنكو حدار مدق قاف مخان قريس لمجود ده الله هون الخنا زمان كوي وا حدار مدق قاف يو بجيزة خاطي خاصة يتخاقل عخا هم يلو خطر يلو تخليو تخوينا أنا نعبد زلنا بيزخم لب نجبر تات أمر أفت جزا كم من مليلة تجزا على القدم ملأ نيري تمقل علولة خايم دنجر أمره هو نورو تاجرهم يوم من فريد لهم يساتهم حلاف النت غادي فخاص تنايدق حلاف النت قديتها لها وكالي الدواء يا خير خاص طيب العو تايم صوزي أي صدق لكم حقنا يصدق لهم تقوموا تديهم من سنقرني تجاجري حق يجن بحق نقركم لغوش تي لا بالخيا كلا زي دكنا حدارهم حلاف النتهم أي تزنقر اليوم العلو كل حلاف النت حداري بحق تقين أو حدار لي عري حلاف النت أو خالي منهم خانة خالي تم قدموا تبوتاتنا ما يقرمكم قال لهم بزح التفلا لي سمتوهم تايجورني رمسيلكم تقدم سلطان توتلو حلفنة توتلو تايجور نيرم إجالي سلطان يقبوا يقولوا أي استصنحوا حدارني ودايلو هو ما تحدار خبت ككلي مرحدة هو أي ندحر خوين ما تقبوا يقول أتاريخهم ده تلب منته حدار اسخم حدا ما جمة مرة راح جيرمي هو حدار لي مرح سو خلي لك مرح الخيط قمته ما عبيد نجاريو سولنا خالي كنا مركم تاي لكو تروي نجار لم تايلين مهارة خالي كن لهم دليل لنا بصر خالي كنت ركز تخزل لا طف الا رنا يسولنا الخالي تاريخ كنت ركز يخ مقتل لنا حدارنا تروي اني از غزي النخبر بساعتنا ون انتا لليباون مخنيات اينخون لبعلنا ون ገንዘብنا አይነ ባክን تزغبنا التوهبنا ገንዘብ ببركه ينبر نهب تخوينا استوعلنا نهب تحلينا ترف بخمزي زي خونس بخالي بمصوات لبل بيت كريستيان لندايان إذا من فسران تمهارو زين نصدقوا نجار بزح نجارني تللي جزاها نخال هلا أخذ فقيه بدمست أخيد حياة مخان جن زي أي لكعي أي نكريستياناوي مجلسونه يخوني أبز من خايا نجار خلوا يجبر كوي أملاك زاهر أخواني يدهم سخن ستايل الساعة خوين زاهر بخالي من جدده هكذا خوني بخالي من جدده أي قاي كازم حدارم زنقي مسخن حمد لله لخن جزيك تقتل لهم خالي الآخر لخن هيوت كبار خي خيلي تاي الساعة أملاك زاهر كل زلمون خيجي ولتنا هنا تايدي على ولد زي سلمين زهز أنزي استلمين يترخيو للمن هو كل فصيم لي أي ولد يدهنا إلى ده ما خالي لمن أسخن حنت لمن هذا هنا من المانس زاهر لمن خاص كفتي كل التدلي أنا قال بتزق بعد لمنا معناته سلازي زي موتك لهيمانوت كفتم صادقان هذا عندنا وين تولال دمون خم تزول هو كافت بلي كدان جميرو تمقدسان سبات زولو ونجر تهايلو تولده أيوم صادقان يوم صادقان سلا قدسنا ميكسبخ زلو ومبر سلا هاجرهم كيጨنقنا يولي قدسان مخانم أنا ممهرد يوم يمهري نمهار لهم نجر هيوتهم إن أخن مهار لهم زقبنا مو سلازي هسانزي بخيل من أيه إجزاهر ولا من أيو لمي لعل خلو لما نكسم عيلنا تسفان جورا أنا يسخمي بلعنا خزل نولع نجر جنتهم وفتهم بخيات اللي وفتهم طميت للو سوات جن بتعامل معاتهم يبزح تريمه ويتاق زاهر أملاخ لمسبك عيدو
إلنا عنا دلنا سبعت للي ودق ومبر كلو نديش زوي هالك إلا مسيركم زخزني ومبر من توعلك ودق يو لي ودق نجار يلي لا تمالون ودي غيو